Profitez قبل رمضان بتلفزيون جديد même pas 2 ملايين من la marque كيوا الغنية عن التعريف، فيه كامل les options، HD، زوج HDMI، USB، ما ياكلش تريسيتي والعديد من المزايا. فيه خاصية ال frameless، احدث تكنولوجيا، اي يجي بدون اطار. L'écran تاعو كبير مقارنة بتلفاز اخر parce que بدون اطار كيما قلت لكم. يجي معاه télécommande شابه بزاف، تصميم انيق الله يبارك كيما راكم تشوفوا، un design moderne. Garantie 12 شهر، اذا اي حاجة تصرالو نستكلفوا بالتصليح تاعو مجانا باطل من عندنا. يجوا معاه les pieds تاعو باش توقفهم عليه، وثاني تقدر تعلقوه في الحيط كيما قلت لكم. Le catalogue تاعو تقرا فيه كامل les options، اخر المستجدات. نزيدو لكم les piles من عندنا. هاوليك l'emballage تاعو كما موضح في الصوره، très bien emballé. خليكم تستمتعوا بهذه ال qualité d'image شابه بزاف الله يبارك، شغل 4K. Bon، توصيل متوفر في 58 ولايه، راهو بارخص سعر في السوق الجزائريه، يعني بدون منافسه. غير profitez وجيبوا واحد لداركم قبل ما تخلص ال promotion.